أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين الهدى كف الورى مصباح الظلم
جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم الله عاصمه وجبريل عليه السلام خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره والسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلة إلى في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين رب المغربين جد الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما جد الحسن والحسين مولاي ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا محمد بن عبد الله نور من نور خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد برحمتك يا أرحم الراحمين ثلاثة قل شريف أولا قدر شريف بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه اللهم بلغ ثواب هذه الكلام كفة تبرة في خدمة الجميع الأنبياء والمسلمين وعبادك الصالحين يا رب العالمين يا أحكم الحاكمين يا الله عز وجل قرآن پاک ختم دا ثواب ختم شریف پڑھے گئے دا ثواب 10 مرتبہ سورۃ یاسین سورۃ ملک کی تلاوت دا ثواب جو حاضرین جماعت نے سنے کلمات طیبہ سورۃ فاتحہ سورۃ اخلاص درود پاک پڑھی دا ثواب جمیل ذکر اذکار دا ثواب واعظ و نصیحت دا ثواب یا رب العالمین جمیل لنگر خیرات دا ثواب یا رب العالمین جمیل صدقات و خیرات دا ثواب بالخصوص آقا دو عالم نور مجسم نبی رحمت جناب احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دی بارگاہ دے اندر ہتھیار توفہ نظرانہ عقیدت محبت برکت پیش کرنے رب العالمین قبول منظور فرما قبول منظور مکرم فرما یا رب العالمین اپنے نیک لوگوں کے صدقے اولیاء اللہ کے صدقے مولا ہم سب کی حال تنہم کرم فرما یا اللہ جو مسلمان بیمار میں سب نصیحت تندرستی عطا فرما یا رب العالمین جو مسلمان پریشان حال سب پریشانی دور فرما مقروضہ و قرضے تو نجات عطا فرما رب العالمین اس لنگر شریف واسطے یا رب العالمین اپنے توفیق کے مطابق جتنا خدمت کی جنہیں حصہ ملا ہے مولا سب دل نظرانہ خدمت اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا رب العالمین تمام دی کاروبار اکمال جانب رزق ایمان برکت کرام